عسلامة، حبيت نشارك معاكم روتيني الصيفي بعد ما وفيت القراية واحنا في عطلة والكل. أول حاجة نقوم مخر على الوقت العادة، على وقت القراية والكل. أول حاجة نعملها نحل الشباك باش ندخل هكا طاقة جديدة وشوية هواء، مش برشا الحقيقة، خاطر أنا نقوم retard برشا، نص نهار هكاك نقوم. تبدا قايلة أكا هاو. من بعد نمشي نحك سنية ونغسل وجهي باش نفهم روحي شنو باش نعمل، هذيك أهم حاجة نعملها. لهنا جيت هاكا باش نحك سنية وغسلت وجهي. كان تحبوا نشارك معاكم زادا روتيني المسائي، وقولوا لي في les commentaires شنو تحبوا بالضبط نشارك معاكم حاجات أخرى. نتمنى منكم تدعموني، تحطوا لي like، تفعلوا زر الجرس وباش يوصلكم كل جديد. لهنا جيت نظمت بيتي والكل، محلاها نظيفة الحقيقة، هي الدنيا ما القاعة معناتها نظيفة والكل، كل شي نظيف. juste هكا نظمت الفرش وحطيت المخادد يتشمسوا شوية le temps انا غسلت وجهي وحكيت سنية. هنا تويت الملحفة وحطيتها تحت المخادد باش كي نلقاها كي نجي نرقد نلقاها طول. هكا هاو. انا نحب الصيف مش برشا الحقيقة، خاطر يعجبني على البحورات وال piscine والجو المحلي وكل، اما نكره السخانة. هكا هاو. لهنا كملت نظمت البيت وخرجت منها، خليتها شباك محلول وكل le temps مشيت فطرت وقديت اموري وكل، ومن بعد نسكر نقيل. جيت لهنا حبيت نحضر فطور الصباح. الحقيقة فطور الصباح مش كل يوم نفس الحاجة. لهنا حملت قهوة، عندي عليها برشا القهوة. سخنت الحليب وحضرت قهوتي، وشوية غلة، ياغورتة، عظيمة مصموطة وشوية بسكويت. كما قلت لكم مش كل يوم نفس الحاجة ناكلها. العظمة هذيك حاجة يومية نحبها الحقيقة. القهوة مش كل يوم. الغلة كان فما معناها حاسيلو الموجود، ناكلو الحقيقة. هكا هاو. زدت لهنا عملت كعبتين طماطم قليتهم في الزيت، خاطر كيما قلت لكم قمت نص نهار ونحب حاجة حارة شوية الصباح. ما لقيتش هريسة وكل، وليت عملت طماطم مقلية فوحتها شوية ملح فلفل أكحل وشوية فلفل أحمر. هني حطيت القهوة متاعي كيما تشوفوا. ان شاء الله كان هكا نولي نشارك معاكم قهوة الصباح كل يوم. قولوا لي في les commentaires كان تحبوا ولا لا، وقولوا لي كيما قلت لكم شنو تحبوا نشارك معاكم اكثر. وما تنساوش تدعموني كان عجبكم الفيديو، كان عجبتكم انا وكل، وكنت خفيفة ظل عليكم، تدعموني، تشتركوا في القناة، تفعلوا زر الجرس باش يوصلكم كل جديد، وان شاء الله ما تراو مني كان الخير. لهني كيما قلت لكم حطيت نقص في الطماطم، قصيتهم ترانشات صغار وقليتهم بشوية زيت. هكا هاو. هذايا اول نهار ليا في العطلة، خاطر انا كيما قلت لكم مازلت كي كملت les examens وكل. ادعوا لي بالنجاح ان شاء الله يا ربي، تخرج ال résultat نتاعي بعد الباك ان شاء الله. نذكركم انا نقرا في ال faculté وكل. نحبكم، وهذا ثاني عام ليا. نحبكم تدعموني، نحبكم تشجعوني وكل، وكلكم تطلبوا لي نجاح ان شاء الله يا ربي. كهو لهنا جيت قعدت في الصالة، حليت ال climatiseur وحطيت نتفرج في اسبوعي مساندة رسمي هيك للصباح، وقعدت على روحي عاملة جو. بعد ما فطرت وكحت وارتحت سكرت بعد ما قعدت قديت كل شيء، غسلت معون وكل. جيت لهنا باش نعمل دوش، حضرت المنشفة متاعي، ال trousse متاع الشامبوان وكل شيء فيه، وحضرت حوايجي باش فرد مرة نجي نلبس وكل. حضرت les parfums متاعي. احسن حاجة انا نحبها في الصيف الريحة، ريحة البارفان تبدا fruitée، مسك الطهارة، مسك الطهارة بريحة المشميش ولا الخوخ، نسيتها حصيل. كهو لهنا دوشت والكل. وبعد جيت نقد في السيرام في شعري والكريم. عملت sérum و crème وعملت crème hydratante في ال peau متاعي في وجهي أكاهو. ان شاء الله يكون عجبكم الفيديو، وان شاء الله هكا استمتعتوا بيه. وكان عجبكم الفيديو كما قلت لكم حطوا لي في les commentaires ارائكم وشنو تحبوا نشارك معاكم، وما تنسيوش تحطوا لي like وتشتركوا في القناة كان عجبكم الفيديو. بالطبيعة هنا قريب نوصل معكم لاخر الفيديو. أكاهو، هذايا روتيني اليومي الصيفي الصباحي. ان شاء الله كان هكا كما قلت لكم نولي نشارك معكم قهوة الصباح معكم كل يوم. احلى احساس اني ندوش والدنيا تبدا نظيفة وهكا نحس في الريحة الدنيا كلها نظيفة.